بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن أحدا لا يبلغ من شكرك غاية إلا حصل عليه من إحسانك ما يلزمه شكرا، ولا يبلغ مبلغا من طاعتك وإن اجتهد إلا كان مقصرا دون استحقاقك بفضلك. فأشكر عبادك عاجزون عن شكرك، وأعبدهم مقصرون عن طاعتك. لا يجب لأحد أن تغفر له باستحقاقه، ولا أن ترضى عنه باستيجابه. فمن غفرت له فبطولك، ومن رضيت عنه فبفضلك. تشكر يسيرا ما شكرت، وتثيب على قليل ما تطاع فيه، حتى كأن شكر عبادك الذي أوجبت عليه ثوابهم وأعظمت عنه جزاءهم أمر ملك استطاعة الامتناع منه دونك فكافيتهم. أولم يكن سببه بيدك فجازيتهم، بل ملكت يا إلهي أمرهم قبل أن يملكوا عبادتك، وأعددت ثوابهم قبل أن يفيضوا في طاعتك. وذلك أن سنتك الإفضال، وعادتك الإحسان، وسبيلك العفو. فكل البرية معترفة بأنك غير ظالم لمن عاقب، وشاهدة بأنك متفضل على من عافيت، وكل مقر على نفسه بالتقصير عما استوجبت. فلولا أن الشيطان يخدعهم عن طاعتك ما عصاك عاص،
ولولا أنه صور لهم الباطل في مثال الحق ما ضل عن طريقك ضال. فسبحانك ما بينا كرمك في معاملة من أطاعك أو عصاك. تشكر للمطيع ما أنت توليته لا، وتملي للعاصي فيما تملك معاجلته فيه. أعطيت كل منهما ما لم يجب له، وتفضلت على كل منهما بما يقصر عمله عنه. ولو كافأت المطيع على ما أنت توليت لأوشك أن يفقد ثوابك وأن تزول عنه نعمتك، ولكنك بكرمك جازيت على المدة القصيرة الفانية بالمدة الطويلة الخالدة، وعلى الغاية القريبة الزائلة بالغاية المديدة الباقية. ثم لم تسمه القصاص فيما أكل من رزقك الذي يقوى به على طاعتك، ولم تحمله على المناقشات في الآلات التي تسبب باستعمالها إلى مغفرتك. ولو فعلت ذلك به لذهب بجميع ما كدح له وجملة ما سعى فيه جزاء للصغرى من أياديك ومننك، ولبقي رهينا بين يديك بسائر نعمك. فمتى كان يستحق شيئا من ثوابك لا متى هذا يا إلهي حال من أطاعك، وسبيل من تعبد لك. فأما العاصي أمرك والمواقع نهيك فلم تعاجله
بنغمتك لكي يستبدل بحاله في معصيتك حال الإنابة إلى طاعتك، ولقد كان يستحق في أول ما هم بعصيانك كلما أعددت لجميع خلقك من عقوبتك، فجميع ما أخرت عنه من العذاب وأبطأت به عليه من سطوات النقمة والعقاب ترك من حقك ورضوان بدون واجب، فمن أكرم يا إلهي منك، ومن أشقى ممن هلك عليك، لا من فتباركت أن توصف إلا بالإحسان، وكرمت أن يخاف منك إلا العدل، لا يخشى جورك على من عصاك، ولا يخاف إغفالك ثواب من أرضاك. وصل على محمد وآله وهب لي أملي وزدني من هداك ما أصل به إلى التوفيق في عملي، إنك منان كريم.